تفاصيل توقيف دركية بسبب ظهورها بالزي الرسمي في فيديو على تيك توك بعد استدعاء دركية برتبة رقيب من طرف القيادة الجهوية للدرك الملكي بسطات، على خلفية ظهورها في مقطع مصور على تيك توك وإحالتها على التحقيق. تم الكشف عن تطورات أخرى في هذا الملف، وحسب جريدة الصباح فقد تقرر إيداع الدركية المعنية رهن الحبس الإداري بالقيادة الجهوية للدرك الملكي من أجل تعميق البحث معها. وكانت الدركية قد ظهرت في مقاطع فيديو على تطبيق تيك توك، شوهدت وهي تصور نفسها وهي تغني وترقص في مكتبها، كما ظهرت في مقطع آخر أمام سيارة الدرك الملكي. ويعتبر هذا السلوك ممنوع منعا باتا من قبل اللوائح العسكرية. وردا على هذه المقاطع التي تم تداولها على نطاق واسع، قامت المديرية الإقليمية للدرك الملكي بسطات بإيقاف الدركية عن أداء مهامها. في الوقت نفسه تم فتح بحث للتحقق من صحة أحد المقاطع التي تم تداولها على نطاق واسع على مواقع التواصل الاجتماعي، حيث تم إرسال الفيديو إلى معمل الدرك الملكي بالرباط للحصول على الخبرة التقنية. ويعتبر سلوك الدركية في العرف العسكري يمس بهيبة ووقار جهاز الدرك الملكي، حيث لا يسمح ببعض السلوكيات مثل الرقص والغناء. ويتوقع صدور عقوبات تأديبية في حقها قد تصل حد التوقيف النهائي من العمل. وتجدر الإشارة إلى أن الدركية خرجت في فيديو جديد تتهم فيه إحدى صديقاتها بالتسبب لها في هذا المشكل بعدما قامت بإخراج مقطع الرقص، حيث تقول أنها وثقت في صديقاتها، ما جعلها تنشر مقاطع لا يراها سواهن. وفيما يبدو فإن إحدى الصديقات تعمدت الإضرار بالدركية بتسريب الفيديوهات. وتباينت ردود أفعال المواطنين على وسائل التواصل الاجتماعي بخصوص النازلة بين مؤيد لإجراءات قيادة الدرك الملكي في حق العنصر غير المنضبط للأعراف والقوانين التي تنظم هذه المهنة، وبين من يرى أن هذا الأمر أصبح متجاوزا وينبغي تجاوزه، مستدل بسماح الأنظمة العسكرية في الدول الديمقراطية للجنود بمشاركة مقاطع طريفة وراقصة على مواقع التواصل الاجتماعي على غرار باقي المواطنين. أفادت تقارير إعلامية أن القيادة الجهوية للدرك الملكي بمدينة سطات استدعت دركية ظهرت على تطبيق التواصل الاجتماعي تيك توك بالزي الرسمي في حركات مرافقة للموسيقى، وأيضا على مقربة من سيارة الخدمة.